بس قاعد خلاص زلالو بس وين كده يا زي انا يوجو الله دلهم عين السن انا يوجو مالتي زي يسمى صباحات فريمزي نو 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 ها صباحات فريم وجو مالتي خير ولا حاجه صباحات فريمي برادر ما بعلم وجي لم سيدم لي ودم تكير لا لا صباحات ممري تفيلي وانا طاقه الجقار عرقه يا تدمسي ابي لما سيلك بزي عندي انا لا توسري صباحات وجي لا سيدات لي تسالني سو يا املاك اسرائيل وعبي اتدخل السب واي صراحه ابي غيرنا ولا من لا اوه ماي جاد مهرنا رتفينا اوه ماي جاد ثم ها ثلاثة عزيزو ثلاثة عزيزو يا اخر والحمد لله انا دام حبيبي تغير انت شويه وش الصراحه انت فيك اصلا عايز ترمني الراي كثر سرحه وعيله تريد برا العالم بقعتي ولا حنتو قبرك اسكت مو لا تسولي اندراخ انت صراحه كان كل غيترين غتسلي هذا انا حق زروا كوريهم كله خي وجي غلغله زبل مراب كوميتات يلهم برازر لك قدي انا بنغرك تاريخ ابوي ترى يدصنا هي تزعد جقال تاي تاريخنا يدخون هصنا الله انت تاريخنا ابوي دي تغنصله تاي انا نمنت انا كنسي لو وجي تلم وجي بل صفحات بل تالني هذا انت قال شامك يا سيلا بدو زخنت قال كازيا لك يا اخي هذا حضاره فاتحه خمي غرازي حطي انت قال شامكو واردات بعد انزل يتقبل فانا انت قدشني وارداتنا يا واردكي واردكنا ديك هيجي رايا ابيك قطفات غيرك لي زهزبي بزي حصاوت لك وعل حجي كسارة اندر بعالم فلوت خساره انت قدشني تي جيك اخي وهذا انا سويتم صفحات كفاره لزيكل واي هاجراو مخان واي بانديرا عندنا بزيحه وعارفين مساعسي يفلت انا هنغرك ساعسي يفلت كيد يفلت انا قصيده يبدا قد خينا زياد بن زياد رايت ولا امساس اللي هو توعي العسرار بعد بس موت كم قدام هاي كيدني امسا قد هاي متاي انت مريتي تيلم بزي اخي انت مريتي قبل وعل ما قد تستحق بركاس بعد ابري ما يفلت وجو يفلت انا اسا سفرت فلت ابي ما فلت مالتي قال طيب وأنا زقال شامقة يا أربعة ولعوت وليدان ده فاتحة نورو كازيرة خبط أنت الله قدسي أنا عسكر الشركة نبلا لنا هو تتعبنا هذا أنت تدم صادو مسمع أبي جادر عبيد الله سبلوم لبسه ما شاء الله تقصك ما شاء الله ما شاء الله تقصك علم وجه شم تجاج هاشم تجاج مش ده أنا ما تقدر شم تجاج حتى ودو نتوجه تبندلس أمبي بيو ديما ناشا الله تقول سكان ديما هولان زول ناشا الله تقول ناشا الله سكابو هولان ما مزيد هذا